Alors, tout d'abord, on va suivre le cours de physique. عندنا في الدرس l'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. دونك هو واحد الدرس اللي كيتحتى هو في ريجيونال بزاف، كيكون عنده يعني كيكون هو مرتبط مع واحد جوج ديال الدروس اللي هما لو بوا اي لا ماس و لي زانتيراكسيون ميكانيك. دونك اون فا كومونسي ان شاء الله. الوغ شنو كنلاحظ؟ عندي واحد جوج ديال لي زيماج هنايا. عندي واحد لوم هنايا كاين فوق واحد لاكورد، يعني كيحاول يمشي فوقو. وعندنا عاوتاني واحد طير اللي هو فوق واحد العمود ديال الشجره. وكنلاحظ بانهم هاد جوج ديال لي كوب، سواء هاد الوازو او لا سوا هاد لوم هذا سو سون اون ايكيليبر، يعني ما كيطيحوش من داك الجسم اللي كاينين فوقهم. الور حنايا في هاد الدرس هذا غنشوفوا شكون هما لي كونديسيون يعني اللي خلاو هاد جوج ديال سوا لوم اي سوا لوازو ما يطيحوش. الوغ دونك باش نفهموا هاد لي كونديسيون درنا واحد ليكسبيريونس، واحد المانيبيلاسيون هنايا. هاد ليكسبيريونس شنو فيها؟ Donc, accrochons deux dynamomètres D1 et D2 à un corps solide et plus léger de façon qu'on peut négliger de la force exercée par la Terre devant les autres forces appliquées. Donc, le bilan des forces exercées sur le solide. F1, la force exercée par le dynamomètre 1. Ou F2, c'est la force exercée par le dynamomètre D2. Alors, دونك دابا غنحاول نشرح لكم هاد التجربه هادي باش تفهموها مزيان. عندنا واحد الكورب، هاد الكورب هذا واحد السوليد، يعني واحد الورقه، المهم واحد الكورب، يعني اي جسم كيف ما بغى يكون سوليد غنسميه انا ان كورب. صافي. الور هاد لو سوليد هذا عنده لا ماس ديالو نيجليجابل. دونك انتبهوا مزيان، هاد لا ماس نيجليجابل اش كتعني؟ لا ماس نيجليجابل يعني تقريبا ام ديالو كتكون كتساوي زيرو، يعني ما محسوباش. دونك الا كانت ام كتساوي زيرو، يعني لا ماس ديالو كتساوي زيرو، كيعني بان لاكسيون ديال لا تيغ اللي كنسميوها بالعربيه تعرب الجاذبيه ما كايناش عليه. صافي. دونك الا بغيت ندير لو بيلون دي فورس ديالي ما غنديرش لاكسيون ديال لا تيغ، يعني القوه لا فورس كي ابليكي بار لا تيغ سور هاد لو كورب سوليد. صافي. دونك ما عليناش، درنا هاد لو سوليد شو قلنا؟ شديناه بواحد لو دينامومتر. دونك هذا سي ان دينامومتر. قلنا الدينامومتر هو واحد لانسترومون دو ميزور، هو باش كنعبروا لي فورس اون جينيرال. هاد لو دينامومتر عنده هاد ليغو ديالو كتمشي فاش غاديه في 1.5 نيوتن. دونك عنده ليغو 1.5. هذا لو دينامومتر 2. صافي. عاوتاني لو دينامومتر 1 عنده حتى هو 1.5، يعني كنلاحظ بانهم شنو هنايا 1.5 هنايا 1.5. شنو هي هذه هي لا فورس اللي كي ابليكيها لو دينامومتر 1 sur le corps و لا فورس 2 اللي كي ابليكيها لو دينامومتر 2 sur le même corps. هاد لو دينامومتر 2 كي ابليكيها في هاد لو بوين هادي، و لو دينامومتر 1 كي ابليكيها في هاد لو بوين هادي. صافي. حاولتوا تفهموا هادشي مزيان. دونك نكملوا الشرح. دابا شنو كنلاحظ؟ بان هاد لو دينامومتر 2 هذا يعني كي ابليكي القوه ديالو لا فورس ديالو في بي ان، يعني شنو كيدير؟ كيحاول يجبد هاد لو كورب سوليد اللي عنده. داكشي علاش درنا لا فورس ديالنا يعني اف 2 غاديه لو دينامومتر، وعاوتاني لو دينامومتر 1 حتى هو كيجبد. صافي. كيجبد لا فورس عنده، يعني كيجبد ب 1.5 نيوتن في هاد لو بوين هادي. صافي. وكنلاحظ بان هاد جوج ديال لي بوين هاد جوج ديال لي فيكتور، يعني سوا لا فورس اف 2 و سوا لا فورس اف 1 عندهم لو ميم لين داكسيون، يعني عندهم نفس خط ديال التاثير اللي هو هذا. دونك هذا سي اون دروات كي باس باغ ا و باس باغ بي. هاد لا دروات شنو كنسميوها في الرياضيات؟ كنسميوها لو بورتور. صافي. دونك هاد لا دروات كنسميوها لو بورتور. دونك شنو كنلاحظ هنايا بان هاد جوج ديال لي فورس عندهم دو سونس اوبوزي، يعني هادي غاديه هكا والاخرى غاديه هكا، يعني لو سونس ديالهم كيفاش داير؟ اوبوزي. دونك لو سونس اوبوزي ديال هاد لي دو فورس. زيد عندهم لو ميم لين داكسيون، اولا نقدر نقول لها لا ديريكسيون،
صافي بالعربيه خط ديال التاثير اولا الاتجاه. وشنو عاوتاني عندهم لا ميم ديستونس. علاش لا ميم ديستونس؟ حيت هذا يعني لا ميم انتونسيتي، ديزولي عندهم لا ميم انتونسيتي. علاش؟ حيت اف 1 كتساوي 1.5 نيوتن و اف 2 حتى هي كتساوي 1.5 نيوتن. صافي. الوغ هادو سو سون دي كاركتيرستيك ديال هاد جوج ديال لي فورس. دونك نلاحظ بان لو بوين دابليكاسيون عندي هي ا بالنسبه لو دينامومتر 1، يعني كي ابليكي ديك لا فورس ديالو في لو بوين ا. الا رجعتو الشكل غتبان لكم. دونك نرجعو باش تبان لينا نشوفو. ها هي دونك هي هادي ا. عاوتاني لو دينامومتر 2 فاش في بي. صافي. دونك لو دينامومتر 2 في بي. شنو كنلاحظ في لا دغوات داكسيون اللي هي الاتجاه؟ اش كنلاحظ؟ عندهم لا ميم دغوات. صافي عندهم لا ميم دغوات. لو سونس ديال لو دينامومتر 1 يعني دو ا فيغ لو دينامومتر. يعني شنو كنلاحظ بالنسبه للدينامومتر 1 من ا لو دينامومتر، يعني غادي للدينامومتر. عاوتاني بالنسبه لو سونس ديال الاخر من بي فيغ لو دينامومتر 2. صافي. دونك شنو غنستنتج عاوتاني؟ لانتونسيتي عندهم لا ميم 1,5 pour les deux. صافي. دونك هادو هما لي كونديسيون ديكيليبر. يعني اون جينيرال on a observé que le solide est en équilibre. Et que le solide est en équilibre. يعني شنو؟ les deux forces ont la même droite, عندهم le même ligne d'action اللي هو ا بي بجوج. عندهم دو سونس كونترير، يعني الاخر واحد غادي فحال هكا والاخر العكس، ولكن في لو ميم لين داكسيون. اي لا تخوازيام عندي لا ميم فالور دانتونسيتي، يعني بجوجهم القوه ديالهم كتساوي 1.5 نيوتن. دونك هادو اون جينيرال سي لي كونديسيون ديكيليبر. Alors, conclusion, si un solide est en équilibre sous l'action de deux forces, alors les deux forces ont la même droite d'action, la même valeur d'intensité, les deux sont de sens contraire, يعني opposés. يعني en général, les conditions d'équilibre هما هاد ثلاثة. حنا حاولنا هاد الجوج هادو، يعني هاد la même valeur d'intensité و لي دو سونس سون كونترير اختزلناهم في هاد العلاقه هادي اللي هي F1 plus F2 est égal à vecteur nul. صافي. و لو كونديسيون الثاني هو هذا لي دو فورس اون لا ميم سوبور اللي هو لو ميم لين داكسيون. يعني فاش غيجي الريجونال غيقول لك دوني لي دو كونديسيون ديكيليبر ديال واحد سوليد، غنجي غنقول ليه بان F1 plus F2 est égal à vecteur nul، وغنقول ليه بان لي دو فورس ont la même support اللي هو le même ligne d'action. صافي. دونك غندوزو واحد لابليكاسيون هنايا باش نحاولوا نفهموا هادشي مزيان. الوغ عندنا قال لك بلاسي les mots suivants dans la bonne place. عندنا le sens, l'intensité, la direction de. Donc lorsqu'un objet est soumis à deux forces، يعني فاش كيكون عندي واحد الجسم نطبق عليه جوج ديال القوى، cet objet est en équilibre، يعني كيكون في توازن. si les deux forces الا كانوا هاد جوج ديال القوى شنو عندهم la même، اول حاجه la même direction، يعني la même direction et la même intensité et la même intensité يعني نفس الشدة. par contre leur sens est opposé. يعني شنو؟ يعني باش يكون عندي واحد جوج لي فورس اون اكيليبر خص تكون عندهم la même direction, la même intensité et leurs sens sont opposés. حنا هاد جوج كونديسيون ترجمناهم قلنا فاش كونديسيون 1 خاص F1 vecteur plus F2 vecteur égal à vecteur nul. هذا هو الكونديسيون 1. كونديسيون 2 خص يكون عندهم même ligne d'action، يعني نفس خط ديال التأثير. صافي. دونك ندوزو l'exercice application 2. قال لك soit la situation définie par la figure suivante montrant un solide soumis à deux forces F1 ou F2. دونك هاد الجسم هذا ماشي ما قاليش اون كيليبر، مازال ما قال لي حتى حاجه، قال لي كالكولي لا فالور او لانتونسيتي دو شاكان دي سي فورس. شنو قال لك؟ حسب ليا شحال كتساوي لانتونسيتي ديال F2 وشحال كتساوي لانتونسيتي ديال F1.
اول حاجه باش نحسب لانتونسيتي ديال اف 1 شنو كنلاحظ؟ عطيني واحد ليشيل هنايا، هاد ليشيل هو هذا، قال لي بان 1 سنتيم كتساوي 1 نيوتن. الا شديت انا هنايا وعبرت غنلقى هنايا 1 سنتيم، يعني اف 1 شحال كتساوي 1 نيوتن. صافي. دابا اف 2 كيفاش غنحسبها؟ نفس القضيه، غنعبر هنايا غنلقى 1 سنتيم 2 سنتيم 3 سنتيم، يعني كاين 3 سنتيم. مادام كاين 3 سنتيم وفي ليشيل عندي كل سنتيم فيه نيوتن، يعني غتكون عندي 3 نيوتن. وفاش كندير لانتونسيتي ما كنديرش فيكتور. صافي. الوغ كومبليتي لو طابلو كاركتيريستيك. دونك هنايا عندي اف 1. لا ديريكسيون ديالي شنو غنقول ليه؟ لا ديريكسيون سير دغوات، يعني غنحاول ندير واحد جوج ديال البوان دابليكاسيون، نسميها دي ا ونسميها دي بي، وغنجي في لا ديريكسيون غنقول لها دغوات ا بي. لو سونس بالنسبه لاف 1 عندي دو ا فيغ دونك غندير هنايا شي انسترومون دو ا دونك دو ا فيغ واحد لا بول هنايا، دونك فيغ لا بول 1. لانتونسيتي قلنا اف 1 كتساوي 1 نيوتن، دونك 1 نيوتن. دابا غنشوفو اف 2. اف 2 عندي لا ميم سي لا ميم ديريكسيون سي ا بي. لو سونس de B vers la boule 2. وبالنسبة لانتونسيتي F2 كتساوي 3 نيوتن. صافي. دابا شنو قالك؟ واش لو كورب ايتيل اون ايكيليبر؟ في نظركم واش اون ايكيليبر؟ دونك غنقول ليه نو. علاش؟ حيت الشروط كانوا محققين من غير لانتونسيتي. دونك F1 ديفيرون دو F2. صافي. ا بيانتو.